دير بالك على الجنطة مو تنخمط، ترى هواية خماطة. طيران الإمارات رحلة رقم إيه. 386 والمتوجهة إلى يا الله. عن طريق بانكوك، فعلى حضرات الركاب التوجه إلى شنو هاي عمي؟ وين السماوة قبل لهنا؟ ابو التاكسي، ابو التاكسي، اوقف على السريع، يلا خلينا ننزل وياك هذا بالسيارة على السريع. يلا ابوي ارفع ايدك لفوق، يلا وين ايدك؟ انزل خليها لعندك، لا تتحرك. يلا اخوي فتشوه على السريع، يلا فتشوه. ما يعيد ترى ما عندي. ولك يا حميد. شنو هاي؟ تردون بويا، تردون شو مسوي انا؟ الحمد لله على السلامة حميد، شلونك؟ جابك للعراق. شنو الفلوس ليش جبت منين خمطتها؟ انت حرامي؟ بويا انا مو حرامي، جبتها من ذنب تعبي، كنت اشتغل. انت كنت يا يوم اشتغلت، بعد عوف. والله نعم والدي والديك يا زبالة يا ابن الزبالة. ما تطلع ابو التاكسي لا اكسر السيارة عليك هسه لك كلب. شنو هاي؟ لك الله جابك، يلا من الأم عليك من القندرة. تعرف الايام الوضع تغير، ولك تتعاون ويانا بالعبوات اللاصقة، الانفجارات. انا مالي شغل، مالي شغل بهاي السوالف. لكن عارفك انت كنت داعشي وارهابي وانضميت وين تنظيم، وانا عارف سوالفك، وهاجرت خارج العراق وجبت وياك اسلحة. انا وين السوالف؟ انا قضيت حياتي ابيع بزر وشاي ومدري شنو وقهاوي، ما عندي هاي السوالف وداعتك. ولا كان على والدك اليوم ابن الكلب، ارغب ببطنك اذا ما تشيل الصدق. تتعاون ويانا تتعاون، وتخبر لي شنو الجماعة هذول وياك كانوا. انا ودعتك انا ما عندي هاي السوالف، بطلناها من زمان. اكل خرا، لا شكل راسك وراسك خلف فوق ابن الكلب. شوفوا لك حسبك ما نلقاك، نلقاك ونعل والدي والديك. انا ما اخوي، انا ما حاضر، شرط من عندي انا حاضر، بس فهموني ليش ما خاطري، شو مسوي انا؟ عندي شيء، عندي تهمه. لك انت متهم، يلا راح نذبك هنا، يلا قفوه منا. لا شنو هاي؟ بيت فارغ. صورة حبيبتي واقعة بالقاع، شاوين الماضي شايلينه. شنو هاي؟ يا ابويا. راسي. يا ابويا راسي قام يوجعني. لك شنو يا حرامية بالنهار؟ تعالك تعال حرامي. انا ولك انا اقف ابو برميل، انا حميد، حميد انا حميد. حميد؟ ولك الحمد لله على السلامة. هلا هلا هلا، شلونك حميد؟ شو اخبارك؟ شنو استجابك هنا؟ شني ما شني؟ كل شيء ماكو، صافية دافية والكهرباء طافية، الله وكيلك كل شيء ماكو. انت ايش جابك للعراق؟ ايش دلك؟ وياك قالك تجي، شو وضعنا؟ لا شغل ولا عمل وتقشف، واليوم طالعين عماله. دومكم تطلعون عماله؟ شاش عندنا غير العمالة ابوي. تطلع هذا اليوم بك حيل؟ هذا لازم نمشي نسوي الجماعة، متانين هناك يم الحفر، تروح ولا؟ يلا مشينا ابوي. ايه يلا تعال دلك على الطريق. اي والله ذكرتني بالمكان هذا خالي، وصورة حبيبتي بالقاع. لكن انت هم زين جيت اليوم، كنا عايزين نفر واحد بالحماله. كان ما قلت ما خابرتني. كان ايش دراني بك جاي اليوم؟ كانت لقيتك بالمطار وانحلوت السالفة من زمان. خلينا نروح للجماعة بتانينا هناك. كان حلت السالفة من زمان، بس تدري هالايام وضع كلش انفجارات وعبوات لاصقه ما تلحق، كل ساعة ميت واحد. والجماعة ذول ياهم. هلا هلا حميد، الحمد لله على السلامة. هلا حبيبتي، شو عندكم عماله؟ انا جاي العمالة معكم. او اجى صنف علينا هذا. كم مرة قلت لك انت تعال اطلع عماله؟ ما صنف عليك. انت جاي تصنف علينا. عفوا لكم، شو دخل؟ تعال اسولف وياك انت. ده روحوا الله كريم، روحوا. لك هاي شنو هاي؟ انت ما تشوفين حميد شلون صنف علينا؟ بعماله. انت جاي تصنف علينا، انت ما تحترم نفسك. لك انا ما احترم نفسي؟ ايه طلع سبيتات ورا من هواية، ايش لك منه؟ دم سيرته. يوم ايش عندكم اليوم؟ اقول لك تسكت، انت مالك علاقة انت بهاي السالفة. انت بالك انت؟ لا تصيح علي. اقول ليش تعالي. خرب القواد، شنو السالفة التعبانة هاي؟ ليش جيت انت؟ اقول لك تطلع عمال اليوم بك شده؟ اقول لك وين السميتات؟ سميتات موجودات، بس انت جالس تصنف علينا. هذا ذاك السميت وذاك الرمل وذاك الجص، وهم ايدك يلا اخوي خلينا نشتغل. احنا ناس لباب الله. اهلا وسهلا بيك، تريد تشتغل اهلا بيك، بس مو تصنف علينا. ايه مو خوش سالفة هاي.